تفسير رؤية الفستان الأبيض في المنام. يعد الفستان الأبيض رمزا لفرحة العروس يوم زفافها، فهو رمز الاستقرار والستر، ورمز لطاعة الله واتباع شرعه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ويوجد عدة تفسيرات لرؤية الفستان الأبيض في الحلم، منها الخير ومنها الشر، لذلك سوف نقوم بتوضيح المعنى الحقيقي وراء رؤية الفستان الأبيض في الحلم، وتفسير جموع التفسيرات تفسيرا دقيقا من خلال تلك الحلقة، فتابع معنا. أولا، تفسير رؤية الفستان الأبيض في المنام لابن سيرين، وهو عالم من علماء التفسير. يقول العالم ابن سيرين أن رؤية الفستان الأبيض إشارة إلى قرب الزواج والستر، فعندما يرى الحالم في منامه فستانا أبيضا، فهذه الإشارة تدل على أن الحالم سوف يرزق بمال حلال. واللون الأبيض للملابس في المنام إشارة إلى قدوم السعادة إلى الرائي، ودليل على رضا الله عنه، وعلى الحالم سوف يرزق بخير كثير من الله. والفستان الأبيض في المنام يشير إلى رفع الهموم والبلاء عن الرائي، وقدرته على حل جميع أزماته والتغلب عليها. وإذا كان الرائي على خلاف مع أحد، فهذه الرؤيا تكون بشارة على حل جميع الخلافات التي بينه وبين الآخرين. أيضا الفستان الأبيض إشارة على تدين الرائي وتقربه من الله عز وجل. واللون الأبيض في المنام دليل على أن الرائي سوف ينعم بهدوء في حياته وبسلام. والفستان الأبيض يدل على أن الحالم شخص نقي وخال من الذنوب والخطايا. وإذا رأى الرجل في منامه أنه يقوم بشراء فستانا أبيضا، فهذا دليل وإشارة له من الله عز وجل إلى أنه سوف يتزوج في القريب العاجل بفتاة ذات خلق. وإذا كان هذا الرجل متزوجا، فهذه بشارة خير إليه بأن حياته الزوجية سوف تكون حياة مستقرة وخالية من المشاكل والأزمات، وتعمها السعادة والفرحة. وعندما تكون زوجة الحالم حاملا، فهذه الرؤية تؤكد على أن زوجته سوف تقوم بإنجاب صبي، وسوف يكون ولد صالح وبارا بأهله وعلى قدر كبير من الخلق والتدين. أما رؤية الفستان المتسخ في المنام، فهي إشارة إلى أن الرائي سوف يصاب بالغم والهم والكرب، وسوف تقع له وتحدث له بعض المشاكل والأزمات. تفسير رؤية الفستان الأبيض في المنام للعزباء. عندما ترى الفتاة العزباء في منامها أنها تلبس فستانا أبيضا، فهذه الرؤيا تكون بشارة لها بأنها سوف تتزوج في القريب من شاب صالح متدين. عندما ترى أنها تذهب لشراء فستان أبيض، فهذه الرؤيا تشير إلى أن حالها سوف يتحسن للأفضل، وسوف تحقق كل أهدافها في الحياة، وسوف تتقدم في حياتها بصورة ملحوظة. وأيضا يشير إلى حصولها على أموال كثيرة من مصدر حلال. ولكن في بعض الأحيان لبسها للفستان الأبيض في المنام يشير إلى وقوعها في المشاكل. وإذا كانت هذه الفتاة مخطوبة، فهذه الرؤية تدل على أنها سوف تنهي تلك الخطوبة وتنفصل عن خاطبها. وإذا رأت أن الفستان عليه بقع، فهذه الرؤية تكون غير صارة إليها، فتشير إلى وقوعها في كرب وشدائد. تفسير رؤية الفستان الأبيض في المنام للمرأة المتزوجة. عندما ترى المرأة المتزوجة في منامها فستان زفاف أبيض، فهذه الرؤية تشير إلى أن بيتها سوف يكون سعيدا دائما، وتكون حياتها خالية من الأزمات والصعاب.
وأيضا دليل على السلام النفسي الموجود بينهما. وإذا اشترت فستانا أبيضا في منامها فهذه رؤيا بشارة إليها بأنها سوف تحمل في القريب العاجل، وسوف تقوم بإنجاب فتاة جميلة. تفسير رؤية الفستان الأبيض في المنام للمرأة الحامل: عندما ترى المرأة الحامل في منامها أنها تلبس فستانا أبيضا فهذه الرؤيا دليل على أنها سوف تلد طفلا سليما، وهذه الرؤيا إشارة إلى أنها سوف تلد ولادة ميسرة وسهلة، وسوف تتعافى بسرعة بأمر من الله عز وجل. إذا أعجبك الفيديو من فضلك اضغط لايك واشترك بالقناة ليصلك كل جديد.